محطتنا اليوم من مدينة ألمانية تقع على الحدود بين هولندا وبلجيكا، وبها أحد أكبر شركات تصنيع الشوكولاتة بأوروبا، وأيضا هي عاصمة مملكة شارلمان. عرفتوها يا مدينة؟ مدينة آخن. وصلنا لمصنع ليندج اللي هو موجود بآخن. بداخل الشوب ممنوع واحد يصور، فما قدرنا نصور لكم بالداخل، بس شوفوا التسوق مالتنا. أريد أقول لكم على شركة ليندج الشغلات المهمة اللي تسويها. عندهم هذا الأرنب الذهبي اللي بيطوق برقبته، يبين نوع الشوكولات اللي بداخله. الأحمر مثلا شوكولات صافي يكون حلو، الأخضر مثلا ببندق، البيجي يعني شوكولات أبيض. المهم يعني هيك أنواع. طبعا هي عندها حقوق طبع، ما حد لازم يسوي منه. وهذه قطعة الأرنب ليش ذكرتها؟ لأنه هي أكثر قطعة لشركة ليندج تبيعها بالعالم. إذا تجون بالسيارة طبعاً عندكم ساعة ونص على مدة تسوقون ترجعون، هاي ببلاش أول ساعة ونص، بعدين وراها تصير بفلوس. يعني من تشترون شوكولات انتبهوا على المكونات، لأنه اكو مكونات كلش غريبة، مرات يحطون بها كحول، مرات يحطون بها بيرة، مرات يحطون بها فلفل أسود أو فلفل أحمر. احنا على الحدود المدينة القديمة هنا تلقون السور مالتها محوط، اكو بيه أجزاء بعدها موجودة، فوق أجزاء مدمرة. هسه راح نروح لمركز المدينة. بدون تجون تزورون آخن لا تزوروها بالشتاء، لأن درجة الحرارة توصل -3 ودائما مطيرة. بس بالصيف وبالخريف، حتى الخريف حلو، يعني أنصحكم ربيع صيف، لأن درجات الحرارة ما تكون معتدلة وتشوفون الطبيعة وكل شيء بها يكون أحلى. من الأشياء الحلوة الموجودة بألمانيا دائما تلقون بالشوارع موسيقى حية. انبنت كاتدرائية آخن 800 ميلادي، وموجود فيها ضريح شارلمان اللي اندفن سنة 814، وهو طبعا حط هواية لمسات عليها، ويعني شفتوها مبنية بشكل كلش راقي، مع انه هي صغيرة، انا شايفة هواية اكبر منها، بس يعني عبالك تحفة فنية. عزيز طبعا الساعة 7، خلينا نشوف نقدر ندخل ولا لا. في شيء بقايا مال شارلمان بهذا الصندوق. هاي الكنيسة اللي قلنا لكم عليها اللي هي الدام مال آخن، لو تشوفون سقوفها كلها فسيفساء ذهبي، من أجمل الكنائس اللي شايفتها بحياتي، شيء كلش رائع. لا تفوتون تجون تشوفوها شلون شكلها. هذا المكان اللي هنا كله طبعا أحجار كريمة، عاج وكهرمان وشغلات كلش حلوة. هاي النافورة تمثل دورة تداول المال، يعني شلون المال يدور بين الأشخاص، مثل الماي اللي يدور بين التماثيل. حديقة صايرة وايد كنيسة الدوم، وهناك بهذيك القبة موجودة الينابيع مال المياه المعدنية. وهذه الينابيع الساخنة اللي قال لكم عليها عمار هي من القرن ال18 مشهورة، يعني كانت موجودة هنا، واليوم آخن معروفة هي مركز علاج الروماتيزم. هذا المكان لاقين به آثار قديمة، هذا المكان مسوي جديد، هذيك مرة ما كان موجود. أول ما جيت على المي دا ألزمة، بس من الزمت كلش حار، عبالك مي يعني استوى غالي، والشيء الآخر ريحته كلش شي ريحة الكبريت كلش قوية مبينة بيه. الشيء طبعا تلاحظونه من تجون هنا داخل انه بيها وايد شباب صغار، لانه هنا مدينة جامعية، بها جامعة كلش مشهورة من أحسن الجامعات بالعالم، هي جامعة آخن. الشيء اللي يميز آخن عن المدن الأخرى الأوروبية أو الألمانية أنه كل شارع من شوارعها بشيء، يعني بها نوافير هواية، بها بوابات كثيرة، أماكن أثرية من العهد الروماني. هي مدينة مو كلش كبيرة، فيعني تقدرون تمشون برجليكم تستكشفون الشغلات اللي بيها.
خاص بس للبنات. كتبوا لي معاناتكم من تطلعون ويا ازواجكم او ويا اخوتكم تطلعون تتسوقون، او بالاحرى اي شخص ولد يعني تطلعون تتسوقون وياه. او ماي جاد صدق معاناه، هيك عيني على الاشياء وبعدين روح انت وحدك تسوقيها. هسه رجعنا للرات هاوس مال آخن. طبعا هذا بناء شارلمان اللي هو كانت عاصمته هنا. اللي ما يعرف شارلمان طبعا هو اللي اسس الامبراطوريه الرومانيه المقدسه اللي هي كانت عباره عن ضم عن فرنسا والمانيا. ويعتبر شارلمان من الشخصيات اللي كلش مشهورة بذاك الزمن ولحد اليوم، ومن هالقد ما شخصية فعالة ومؤثرة سووا جائزة باسمه سموها جائزة شارلمان، تحصل عليها بيل كلينتون واحد من الشخصيات اللي تحصل عليها. وهذه الجائزة يعطوها للشخص اللي يكون يعني مقدم هواية جهود للقارة. واحد الألقاب اللي أطلقت على شارلمان هي أبو أوروبا، لأنه وحد أوروبا الغربية وهو صار يعني الملك عليها. مدينة آخن صايرة على الحدود بين هولندا وبلجيكا، وهي طبعا بالحرب العالمية الثانية كانت أول مدينة الحلفاء طبوا بها لألمانيا، بحيث ظلوا محاصريها تقريبا شهر ودق بالمدفعية عليها لحد ما بعدين استسلمت. بس يقولون على أساس من طبوا الحلفاء استقبلوهم الناس كمحررين يعني مو كمحتلين. أنا ما أصدق هاي الشغلة بس هم يقولون شيء. إذا تريدون أقيم المدينة من 1 ل10 أعطيها تقريبا 8.5. مدينة كلش حلوة نظيفة، بها أماكن سياحية، مطاعمها كلش حلوة وبها شغلات متنوعة. السياحة بها هواية سياح ففريندلي من تمشون بالشارع، يعني تلقون روح المساعدة، روح يعني الناس تضحك هيك، مو بعض المدن تكون مو هيك بألمانيا يعني. بس الشيء المتعب بها انه ليش اعطيتها اني نقصتها 1.5، لانه شوارعها يعني كلها هيك صعده ونزله فشويه تعب بالمشي، لذلك نفسي مقطوع. هسه قاعد اشوف اسعار المطاعم مو كلش غاليه يعني. لفت الدونر ب 23 سعر كلش زين هذا بالنسبه لباقي المدن. هاي السور القديمه المدينه، هاي البوابه القديمه مالتها شوفوها في المبنى كلش ضخم يعني. بس السور رايح هسه. الشغلات اللي لازم أقول لكم عليها هي علاقة شارلمان بهارون الرشيد، كانت علاقتهم كلش حلوة. وبهاي المدينة بعض الشغلات والتذكارات اللي هداها هارون الرشيد للقيصر، واحدة منها هي عبارة عن ساعة تشتغل بقوة الماء، بحيث كل ساعة هي عبارة عن كرات تنزل تدق موسيقى، كل ساعة تدق موسيقى شكل. وأيضا أكو حديقة الأعشاب موجودة قرب مركز البلدية. أقول لكم شيء على شارلمان. هو كان ملك على الامبراطوريه الرومانيه المقدسه، بس ظل هو تابع لروما، يعني البابا هو اللي يحكم، هو المسيطر على الاساس. بس هو عمود ملك شارلمان عمود يفرض سيطرته. ايش سوى؟ الدوم هذاك هو اللي هو الكنيسه الكاثوليكيه مبنيه على منخفض، والرات هاوس هذا مبني على تله عمود على اساس انه هو مهيمن على الكنيسه. وآخن مثلها مثل أي مدينة ألمانية بها هواية من المتاحف، بس أكثر متحف يعجبني أحكي لكم عنه هو متحف الصحافة العالمي، لأنه هو أكبر متحف للصحافة بالعالم. بدت فكرته أنه كان أكو شخص اسمه أوسكار هو يبيع تحف وشغلات، ففكر يوم من الأيام أنه يجمع الصحف يضمها للأجيال اللي تجي، فبدأ يجمعها. وبعدين على فكرته سووا هذا المتحف بتقريبا 170,000 صحيفة بجميع لغات العالم. وايضا ابدا اقول لكم على شيء اخر، متحف اكو اسمه متحف بيت رويترز. هذا بيحكي عن رويترز شلون بدت، انه بدأوا عن طريق المنازل يتناقلون الاخبار عن طريق الحمام الزاجل، وبعدين شلون اتطورت لحد ما وصلت للتلغراف. طبعا هاي اول مره يلزم دومه الممه.
المدينة بها طابع عربي، بها جامع بلال انبنى سنة 1967 ولحد هسه هو مفتوح، وأيضا بها يسوون سباق للخيول كل سنة هنا بآخن. تعرفون إنه آخن هي المدينة الأولى اللي انسكت بها أول عملة معدنية، تاريخ ميلادي بالعالم، وكانت سنة 1372. وهذا مسرح آخن، هذا اللي برايه. اكو مدن دائما مشهوره بالNRV انه يكون خبز معجون حلو ومعجون بالزنجبيل، بس هي آخن لها خبزه خاصه بها تكون كلش كبيره. قبل شويه عمار صور لكم نصب مال بنيه شايله هيك خبزه كبيره، هو هذا هيك شكله يكون كلش كبير. طبعا يمكن صار لنا نص ساعه نمشي عاودين نصور لكم هاي البوابه، وبعدين جينا هنا لقيناها ما مضويها مظلمه. هنا المحطة مال آخن هاتبانوف. طبعا انتم تجون بالآري هاي آخر محطة، وبعدين باكو تروح تصير هولندا وراها تصير. وبهذا المكان حنقول لكم خلص الفيديو، بس قبل ما تروحون سووا لنا سبسكرايب، يعني نفس الشيء اشتركوا بالقناه، خبروا اهلكم واصدقائكم عنا، وصلوا قناتكم، هي مو بس قناتنا، قناتكم انتم هم، لانه انتم اصدقائنا. صح انتم ورا الكاميرا واحنا قدام الكاميرا، بس نحس بيكم وكلش نحب مالتكم التعليقات ونفرح بيها. علقوا قد ما تقدرون، حطوا لايكات، اشتركوا بالقناه، وحنقول لكم مع السلامه وانتظرونا بحكايه جديده. باي.